زميلاتي، زملائي، صديقاتي، أصدقائي، معكم سامر. هذا هو الفيديو الثاني بسلسلة من 3 فيديوهات بتشرح عن اللقاحات، خصوصا لقاح كورونا من وجهة نظر تطورية. في الحلقة الماضية تعرفنا لكيفية عمل المناعة المكتسبة وتشكل الذاكرة المناعية ضد الفيروسات. هالحلقة رح نحكي عن دور اللقاح لتشكل الذاكرة المناعية. مثل ما بتذكروا قلنا أن المناعة تتعرف وتحارب على الجزء البروتيني من الفيروس، لذلك من المنطقي أن اللقاحات التقليدية تستخدم البروتين الفيروسي أو أجزاء منه، حيث يتم إدخالها لجسم الإنسان ليتعرف عليها وتتشكل مناعة ضدها كما شرحنا بالحلقة الأولى. تنعرض البروتينات الفيروسية على سطح الخلايا البائية، ومن ثم تقوم الخلايا التائية بحفظها وتشكيل أجسام مضادة موجهة antibodies. الآن عملية التلقيح تشابه العدوى والإصابة الطبيعية من حيث تشكل المناعة، ولكن تختلف كثيرا عن دخول الفيروس بحد ذاته، لأنه بالرغم من أن البروتينات المستعملة في اللقاح تعتبر جسم أجنبي غريب على جسم الإنسان ويتشكل ضدها لهذه البروتينات مناعة وذاكرة مناعية، ولكنها ليست عوامل ممرضة، يعني ما بتسبب المرض. طبعا ممكن بعض اللقاح تظهر لدينا أعراض مثل الحرارة والدوخة، ولكن هذه أعراض مناعية بسبب تفاعل مناعة جسمنا ضد البروتينات الموجودة في اللقاح، وليست أعراض مرضية. في فرق كبير. بعبارة أخرى، اللقاح لا يتصرف كعامل ممرض، فهو لا يتكاثر ولا يصيب خلايا الجسم ولا يسبب تلفها، بالتالي لا يسبب المرض. العرض غير المرض. اللقاح قد يسبب أعراض جانبية وليس المرض. أخيراً نجي على موضوع الساعة. بالنسبة للعديد من اللقاحات الكورونا الجديدة فهي لأول مرة لا تحمل الجزء البروتيني من الفيروس مثل ما حكينا. مثل ما بتذكروا بالحلقة الماضية قلنا أن الفيروس هو جزئين رئيسيين. هاللقاحات الجديدة بتحمل الجزء الثاني والذي هو الحمض النووي الفيروسي، ال RNA. هاللقاحات جديدة ولم تكن ممكنة من قبل، لأنه فقط من جديد صار في تكنولوجيا تستطيع إدخال هذا ال RNA إلى جسم الإنسان عن طريق جزيئات دهنية حاملة بدون ما يتخرب هالحمض النووي RNA، لأنه حساس وهش جدا وسهل التخرب. هلأ بدال ما اللقاح يحمل الأجزاء من البروتينات الفيروسية، هون عم يحمل هالحمض النووي الذي يشفر الأجزاء البروتينية، ويتم تصنيع الأجزاء البروتينية اللي رح تتشكل المناعة ضدها ضمن الوسط الخلوي لجسم الإنسان، وبعدها المناعة بتاخد دورها وبتشكل الذاكرة ضد هذا الفيروس. هون زميلاتي زملائي في نقاط مهمة جدا في لغط عن هذا الموضوع. هالعملية هي ليست تعديل جيني أبدا، ليست تعديل وراثي، لأن ال RNA لن يدخل إلى نواة الإنسان، نواة الخلايا البشرية أبدا، ولن يتم حشره ضمن الجينوم البشري، يعني لن يصبح جزء من المادة الوراثية البشرية، وهذا أصلا غير ممكن إلا باستخدام تكنولوجيا معينة يمكن البعض سمع عنها اسمها تكنولوجيا كريسبر كاس. ولكن عند الحصول على اللقاح ما يحدث هو أشبه بدخول مخفف جدا لأجزاء من الفيروس إلى الخلايا البشرية. حتى ممكن يقول أن العدوى الفيروسية هي عبارة عن تعديل جيني. أنا لما بصير معي قريب بقول عن حالي أنا صار عندي تعديل جيني. This is nonsense. لما بتحصل العدوى وبيدخل الفيروس بجيب معه البروتينات ومادته الوراثية الكاملة ال RNA، ولكن باللقاح عم ندخل فقط أجزاء من ال RNA اللي ما رح تعطي جزيئات فيروسية كاملة، ولكن رح يعطي فقط أجزاء من البروتين الغلاف الفيروسي فقط لتشكيل الذاكرة المناعية. يعني مو معقول أكون خايف أدخل جزء بسيط من الفيروس غير ممرض ولن يتكاثر اللي هو ال RNA، وأخاطر بإني أنعدى وأدخل كامل الفيروس مع البروتينات وال RNA وآليات التكاثر والفتك بالخلايا. إذن هذا التخوف غير منطقي أبدا. ولو كان أساسا في تخوف من التكنولوجيا الجديدة لأي سبب، طيب في لقاحات كورونا نفس مبدأ اللقاح التقليدي مثل أسترازينيكا، مثل لقاح القريب، تحمل أجزاء من بروتينات الفيروس وبلا حمض نووي، وتعمل على تشكيل الذاكرة المناعية المرغوبة ضد كورونا. التساؤل الثاني عند الكثير من الناس هو كيف تم تطوير هذا اللقاح بهذه السرعة الكبيرة، وبالمقابل في أمراض مثل الإيدز لحد الآن ما في ضد لقاحات. زميلتي وزميلي، الإيدز هو حالة خاصة جدا، لأن البروتينات الفيروسية في الإيدز محاطة ومحمية بجزيئات سكرية معقدة بتخلي من الصعب جدا المناعة البشرية تتعرف عليها، وهو أصلا الإيدز بيستهدف الخلايا المناعية. ولكن
بالرغم من ذلك الجهود بتطوير لقاح للإيدز بديت تعطي نتائج، ولكن ليس هذا موضوعنا. بالنسبة للكوفيد 19 الشركات والعلماء ما بديوا تطوير لقاحه من الصفر، وإنما في وباءات أخرى انتشرت على نطاق أصغر مثل السارز والمارس إذا سمعتوا عنهم، وهم أولاد عم فيروس كورونا الحالي. كانت عم بتتم عليهم دراسات تم الاستفادة منها بشكل كبير لتطوير لقاح الكورونا الحالي. وهذا كمان ممكن يكون جواب لتساؤل آخر اللي عند محبي نظريات المؤامرة: كيف استطاعت دولة الصين أن تحارب الكورونا بهذه السرعة؟ طبعا بغض النظر عن الأساليب التنظيمية خلينا نقول المتبعة بالصين اللي من الصعب جدا تنطبق بغير دول، كمان الناس والجهات المعنية بالصين كانوا دوما بحالة تخوف وجاهزية من انتشار وباء السارز مرة تانية. لهيك حسنوا يواجهوا الكورونا أحسن من غير أماكن ببساطة بسبب جاهزيتهم. وهالشي هدت أصدقائي علماء صينيين قالوا لي إنه الشعب الصيني كان عنده دايما توجس وتخوف من وباء السارز. هيك بيكون خلص الجزء الثاني من السلسلة. بالجزء الثالث أخيرا رح نستعرض النظرة التطورية عن الموضوع. بتمنى يكون عجبكم الفيديو واستفدتوا واستمتعتوا. شاركوني بآرائكم ولا تنسوا تدعموني بلايك، سبسكرايب، جرس، شير، بعتولي ورد، شوكولا على البيت، شو بيطلع معكم ممنونكم. بشوفكم بالحلقة القادمة بأمان الله.